هذا الفتى الموهوب تاجر السعادة لكل الجماهير المصرية؟ ربما تحمل هذه اللقطة الفريدة الإجابة على السؤال. هكذا فعل الفرعون المصري محمد صلاح بأغلى لاعب في العالم جاريث بيل قبل انتقال الأخير من توتنهام الإنجليزي إلى ريال مدريد الإسباني. لكن ليس هذا وحده السبب في ثقة المصريين الكبيرة في هدافهم الواعد. أهم الأسباب الأخرى أنه استطاع مع بازل السويسري أن يزور شباك بيتر تشيك أفضل حراس المرمى في العالم مرتين. في الذهاب واخر في الاياب في اطار الدور نصف النهائي من مسابقة اليوروبا ليج. كره تعود، يا سلام محمد صلاح، يا سلام، مرور بشكل مثالي، يواصل المرور والتقدم اللاعب المصري محمد صلاح، الرجل الذي سجل في لقاءات الفريقين ايضا في الموسم الماضي. هنا عندما خسر نادي اف سي بازل السويسري بهدف 3 كان محمد صلاح هو